قصص عربية. جلد الحمار. في يوم من الأيام عاش ملك في مملكته مع زوجته المحبة وابنتها الجميلة. كان الملك شديد الثراء، ويعود سر هذا إلى حمار. نعم، فقد كان يمتلك حماراً معجزة يخرج له عملات ذهبية. كل يوم كان رجال الملك يجمعون له العملات ويقدمونها إليه. كون الملك ثروة ضخمة بسبب الحمار، وبعد أن شعر بالسعادة التي تمناها بدأ يشتري الأسلحة ويحارب البلدان المجاورة ويغزوها أيضاً. ذات يوم جاء خادم إلى الملك بخبر سيء. مولاي، الملكة مريضة جداً. علي أن أذهب إليها. عاد الملك إلى قلعته وقابل الملكة. ماذا بك يا عزيزتي؟ مولاي، أخشى أني سأموت قريباً. لا، لن يحدث، بل ستتحسنين. للأسف لا، ولكن أعدني أن تتزوج بعد وفاتي. أعدني أن تجد سيدة أكثر حكمة وجمالاً مني. لا يمكنني أن أعدك، لن أتركك تذهبين. أمسكت الملكة يد الملك ولفظت أنفاسها الأخيرة. تحطم قلب الملك، وبعد عدة أيام بدأ يبحث عن سيدة جميلة وحكيمة ليحقق للملكة أمنيتها الأخيرة، ولكنه لم يجد من تناسبه. فكر الملك في ابنة زوجته. لقد كبرت الفتاة الآن وأراها مستعدة للزواج، ولا يوجد من هي أجمل منها في العالم. إذا تزوجتها سأكون قد حققت للملكة أمنيتها. ولكن يا مولاي، إنها... لا تقل شيئاً، سأتزوج بها وستصبح ملكتي. سمعت الأميرة بذلك فشعرت بالقلق والصدمة. بدأت تبحث عن مهرب من الزواج. كيف يمكنه أن يتزوج بي؟ أميرتي، أعرف جنية تعيش في كهف خارج المملكة، ولديها حل لكل شيء، ستساعدنا. هذا صحيح؟ إنها تساعد الجميع. ذهبت الأميرة إلى كهف الجنية الملون. مرحباً يا أميرة، لا تقولي شيئاً. أعلم ما تعانين، وأعلم ما يريده الملك. أستساعدينني؟ بالطبع. اطلبي من الملك ثوباً جميلاً، ولكن لا بد أن يكون أزرق كالسماء. ذهبت الأميرة إلى الملك. مولاي، سأفكر في عرضك إذا أحضرت لي ثوباً جميلاً، ولكن لا بد أن يكون أزرق كالسماء. سأنفذ جميع طلباتك. أحضروا أفضل ترزي. وعلى الفور أصبح الثوب جاهزاً للأميرة التي شعرت بالحزن لرؤيته. وذهبت ثانية إلى الجنية. أخبرتها الجنية أن تطلب ثوباً آخر لونه مثل ضوء القمر، فأحضره الملك لها أيضاً. لم يعد لدى الأميرة شيئاً لتطلبه، فاقترحت عليها الجنية شيئاً يخلصها من الزواج من الملك، وعرضته الأميرة عليه. مولاي، سأقبل عرضك بالزواج إذا أمكنك أن تقدم لي جلد حمارك المعجزة. ستحصلين عليه يا خدام. أحضروا للأميرة جلد الحمار، فلم يعد يهمني أمره. حصلت الأميرة على جلد الحمار، فشعرت باليأس وذهبت إلى كهف الجنية. طلبت الجنية منها أن تضع عليها جلد الحمار، وأعطتها عصاً سحرية وصندوق مجوهرات سحري، وطلبت منها أن تبتعد فوراً عن المملكة. سافرت الأميرة بعيداً حتى وصلت إلى مملكة أخرى، وتوقفت عند قرية صغيرة.
رأت رجلاً يعمل في مزرعته وحده. مرحبا، أتريدين شيئا؟ أريد مأوى، سأعمل عندك. حسنا، أريدك أن تنظفي المزرعة، أيمكنك؟ أجل، سأفعل، شكراً. جيد، يوم الأحد هو عطلة، يمكنك أن تظلي بالكوخ. أنت متسخة على البقاء هنا. شكرته الأميرة وبدأت تعمل لديه، واعتادت أن ترتدي جلد الحمار طوال الوقت. عملت في المزرعة والمطبخ، ونفذت كل ما كان يطلبه منها. وكل أحد اعتادت الأميرة أن ترتدي ثوبها الأزرق ومجوهرات الجنية. كم أحب أن أبدو جميلة. لقد افتقدت كل أيامي في القلعة. أتمنى أن يكون الملك بخير. ليته لم يفكر في الزواج مني. ذات أحد ضل أمير المملكة طريقه أثناء الصيد. ياه، كيف سيمكنني الخروج من هنا؟ رائع، أهذا كوخ في الغابة؟ من الصعب أن أجد أحداً فيه. نظر الأمير من فتحة الباب ورأى الأميرة الجميلة بثوبها الأزرق الخلاب. لم يصدق عينيه، وظل ينظر إليها وكأنما وقع في حبها من أول نظرة. وبعد أن عاد إلى قصره، ظل الأمير تائها بفكره في الأميرة. يا بني، هناك خطب ما؟ فقد لاحظت أنك لم تعد تأكل جيداً ولا تنام منذ أيام. يا أمي، أنا أفكر في الجنية التي رأيتها في الغابة. لا توجد جنية في الغابة، لابد أنه حلم. لقد أرسلت الخدم وأخبروني إن الكوخ تسكنه فتاة متسخة ترتدي جلد حمار. أرادت الملكة أن تطعم الأمير، ولكنها لم تفلح في هذا. ذات يوم طلبت له كعكه المفضل. استدعت الفتاة صاحبة جلد الحمار وطلبت منها أن تعد الكعك. أطاعتها الأميرة وبدأت في العمل. ياه، خاتمي، علي أن أجده. أعطته الجنية لي. وبينما هي تبحث عن الخاتم، صاح بها الحارس لتنتهي من الكعك. توقفت الأميرة عن البحث وصنعت كعكاً لذيذاً، ثم قدموه إلى الأمير. رائع، الكعك شهي وخفيف. كما أنا سعيدة، سأحضر لك المزيد. يا أمي، انظري، وجدت خاتماً. ماذا؟ جاءت إلى الأمير فكرة. سأتزوج من سيناسبها الخاتم، أرجوك وافقي. وافقت الملكة وطلبت استدعاء كل الأميرات في الممالك المجاورة. نفذ الخدام طلبها، وجاءت الأميرات يتمنين الزواج من الأمير. حاولت كل واحدة منهن ارتداء الخاتم، ولكن لم ينجح. شعر الأمير والملكة بالخيبة. أمي، أتمنى أن أجد الفتاة. أنت أمير، وعلي أن أنفذ طلبك. استدعوا فتيات المملكة جميعهن. أحضر خدام الملكة جميع الفتيات إلى القصر. حاولن ارتداء الخاتم وفشلن، وأخيراً جاءت الأميرة مرتدية جلد الحمار. ارتدي هذا الخاتم. شكراً يا مولاتي. وما أن ارتدت الأميرة الخاتم حتى عادت أميرة ثانية. لقد نجح سحر الجنية، وكم كانت دهشة وسعادة الأمير والملكة بما حدث. أمي، إنها الفتاة الجنية كما أخبرتك. أخبرت الأميرة الملكة بما حدث لها. سندعو الملك إلى الاحتفال. لا تفعلي، فقد يسبب المشاكل. ستصبحين زوجتي، ملكة البلاد،
أنت في أمان وفي رعايتي. أقيم احتفال ضخم، وتزوج الأمير والأميرة. ثم جاء الملك، وشعرت الأميرة بالخوف من قدومه في البداية، ولكن ما أن رآها الملك لم يستطع أن يحبس دموعه. أميرتي، سامحيني، كنت مخطئاً وفقدت عقلي. كنت مغفلاً لأفكر في شيء كهذا. مولاي، انسى الماضي وبارك لنا. بارك الملك الأمير والأميرة، وعاشوا في سعادة إلى الأبد.